أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيرو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علطو أبناي لاتين قداسي زنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابتن بيت إسياس مراب سوسان كلتن كافقدي شوعاتك سعفقدي عسرتي وان يروساليم كساع زي حدثا ملا عالم وان صباق ياريو كساع زي مسجن أي تعرفوا اقزابيهير يماناي إيدون حالي غصمون العلو كمزي إلو محالي دحرزي اخلوكم من صلاتكم مقبي كوخونو ميلي أيكهبو منيه نتسعركم لوينهم كاقوانوت أكستي ونيوم كوادا نسخاتكم بزوم اخل زريكم زاككم كتبلعوو نقزابيهر كاكة مسجنويكم بزوم وين تخيلكم زأتوهم دما عباس أدمغدا سيكوينكم كستي ويكم وهزبي يروساليم وصو كابتا كتما وصو نتيز من لس زبي من قدي أدالولو أتاطحو من قد صرقيا أتاطحلو آمان صرقو هزبتات من تكريو صندق علامة العللهم كالاي نباب كم مزمور داويت مزمور 9 كفقدي حادك سعفقدي تشعته እግዚአብሔር ታምራት ገይርዩ በኃይሉን በቅዱስ ቁጽሙን ከዓወት ረኺቡ እሞ ሓድሽ መዝሙር ዘምሩሉ እግዚአብሔር ዘድሕን ኃይሉ አፍለጠ ጽድቂ ኣብ ቅድሚ ኣሕዛብ ገለጸ እሙን ስለ ዝኾነ እትን ደቂ እስራኤል ዘተስፍዎም ምሕረቱ ፈጸመ ኣብ ምድሪ ዘለው ኩሎም ህዝቢ ኸኣ እቲ ዘድሕን ኃይለ ኣምላኽና ረኣዩ ኣብቲ ምድሪ ኩልኺ ንእግዚአብሔር እልል በልሉ ብሓጎስ እልል በልሉን ኣመስግንዎን نجزابيهر بمسونقو أمسجنوه وبمسونقون بدهاي بجنان أمسجنوه بمبلتان ملخة النفحو أبقد نجزابيهر أبقد من نجوس الالبلو بحرن أبعز الله كلون دمس إيهاب على من أبعز نبر كله منك يزمرو وحيز أداوكم أتقعو أخرانك أحبيركم أبقد نجزابيهر بحقوس زمرو كمين مدريك فرد كمسيو نصونا علم بصدقي نهزاون بقنعنا كفردهم يو سالساين باب كم ملخت عبراويان معراف حدي كفقدا حدي كسع فقدي شدشتي أملاخ ببزح سعن ببزح من قدن قدم نبوتاتنا بنبيات كيرو تزاربهم أبزن دحروت معلتات كنا نانا بتي وراس كل زقبرو بعون على مسافة روت دقيرو تزاربنا ولدنا يا أملاخ كبري زنس أبارق نخل النجار بحيل قالوا زقوم ببهاريو فصو مار أي أجزابيهر زخونة إيو كاب حاتياتنا مس أنصحنا أفسماي أبي يمان لعل أجزابيهر تقمتي كم تأتي زور وصوصهم كاب سم ملاقتي أزيو زعبي والدقا كاب ملاقتي أزيو يعبي كماي كم ملاقتو نسخا وديخا أنا لومي ولدكوها كموها أنا أبو كخونة إيه نسون ولود كخونن إيو زبلون حدقوا يلوون كم بحدش زمانتي بخرو ودو ناب عالم كلؤكو خلو كلاتهم ملاقتي أملاخ يسقدلو يبل ربعي نباب كونجل يوحنس مراف حدي كفقدي حدي كسع فقدي عسرتو شمنتي قال بقدمو نبري اتغال دما أب أملاخ نبري اتغال ون أملاخ نبري نصو بقدمو أب أملاخ نبري باو خلو تفتري كابت سفتري زبلا دما بزي كاباو حانتوكوا زتفتري يلبون هيوت أبو نبرت اتا هيوت كابرهان سب نبرت برهان ون أب سلمات يبره سلمات كا أي سعرون بأملاخ سلاتي حد يوهان نسمو سب نبري نصو مسكر كوينو كلهم باو مانتي كامنو بزعبا برهان كمسكر مسعي بزعبا برهان داك مسكر مسأمبر نصوص برهان أين برن اتن كل سب زبره برهان حقي ناب عالم مسعي أب عالم ون نبري عالم كاباو تفترت عالم جنا أي فلتطن
ናብቶም ናቱ መጼ እቶም ናቱ ከዓ ኣይተቐበልዎን ነቶም ዝተቐበልዎ ዘበሉ ብስሙ ንዝኣምኑ ኩሎም ግና ውሉድ ኣምላኽ ክኾኑ ስልጣን ሃቦም ንሳቶም ከዓ ካብ ኣምላኽ እምበር ካብ ደም ወይ ካብ ፍትወት ስጋ ወይ ካብ ድላይ ብሰብኣይ ዝተወልዱ እዮም እቲ ቃል ሰብ ኮነ ጸጋን ሓቅን መሊእዎ ከዓ ምሳና ነበረ ከምቲ ነቦ ሓደ ውሉዱ ዝኾነ ዝረኽቦ ክብሪ ዝኣክል ከዓ ክብሪ ረኣና ዮሃንስ ብዛዕባኡ መስከረ እቲ ብድሕረይ ዝመጽእ ቅድመይ ስለ ዝነበረ ይዓብየኒ እዩ ኢለ ብዛዕባኡ ነጊረኩም ዝነበርኩ ንሱ እዩ እናበለውን ዓብይሉ ተዛረበ ንሕና ኩልና ካብ ምልኣቱ ጸጋ ኣብ ልዕሊ ጸጋ ተቐበልና ምክንያቱ ሕጊ ሙሴ ዝተዋህበ ጸጋን ሓቅን ግና ብኢየሱስ ክርስቶስ ኮነ ንኣምላኽ ዝረኣዮ ሓደ እኳ የልቦን እንተኾነ እቲ ኣብ ሕቑፊ ኣቦ ዘሎ እቲ በይኑ ውሉድ ዝኾነ ኣምላኽ ገለጾ እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ እዩ